المحتوى الذي يتفاعل معه جمهور انستغرام هو المحتوى الذي يتعامل معهم كمستهلكين وليس كمجرد تابعين أو متابعين. تحولنا الآن إلى عصر رقمي جديد يكون فيه العالم الرقمي عبارة على سوق مفتوح. هناك عدة منصات وهناك عدة حسابات تخاطب الجمهور على انستغرام، وبالتالي مبدأ الاستهلاك يجب أن يكون حاضرا. عندما نتكلم على مبدأ الاستهلاك نتكلم على عدة خيارات أمام المستهلكين اللي هم الجمهور هذه المنصات، وبالتالي يجب أن يكون المحتوى الذي تقدمه محتوى يقدم إضافة ويحل مشاكل المتابعين أو المستهلكين لديك. من أنواع المحتوى التي يفضلها جمهور انستغرام هو المحتوى الذي يتحدى افتراضاته. في منصة مليئة بالتكرار أصبح الجمهور يتوقع حتى أنواع المحتوى أو يتوقع محتوى الفيديوهات أو التصاميم التي يتم نشرها حتى قبل أن يشاهدها أو يشاهدها بالكامل. فالمحتوى الذي يتحدى افتراضات الجمهور محتوى يلاقي استحسان جمهور انستغرام. أيضا بالنسبة لإنستغرام يفضل الابتعاد قدر الإمكان على زخم الأخبار، وحتى إذا أردنا أن نتحدث في موضوع الأخبار يفضل أن نتحدث في سياقات الأخبار، يعني لا نقوم بتغطية الأخبار العاجلة مثلا أو نشر الأخبار السياسية بشكل كبير، لكن يمكننا أن نأخذ مثلا حدث سياسي ما ونتحدث في سياقات هذا الحدث دون الوقوع في سرد الأخبار والحديث في السياسة بشكل كبير. أيضا يفضل قدر الإمكان الابتعاد عن المحتوى الأناني. المحتوى الأناني هو المحتوى الذي يتم نشره فقط للدعاية للشخص صاحب الحساب أو المؤسسة التجارية أو الإعلامية التي تملك حساب انستغرام. المحتوى الأناني مثلا عندما تتحدث عن الشركة أو المؤسسة على انستغرام، عندما تنشر دعايات كثيرة تتحدث عن خدماتك وعن امتيازات هذه الشركة.